عباس كامل خريج الكليه الحربيه دفعه 1978 سلاح المدرعات. بس كده هي دي كل المؤهلات العلميه اللي عملت من الراجل ده الرجل الثاني في مصر ام الدنيا مع شويه الترامادول. كفاياك تدليس يا مولانا على الناس وقول لهم مواقفه الوطنيه التي استحق عليها هذا المنصب الرفيع. ما انا كنت لسه هقول اهو يا عمنا. اما عن المواقف الوطنيه فهي مجرد صداقه قديمه باللواء عبد الفتاح السيسي زميله في المخابرات الحربيه، واللي لما تعين قائد عام للقوات المسلحه سنه 2012 خدوا معاه مدير مكتبه، ولما ربنا كرمه بانقلاب سنه 2013 خدوا مدير مكتبه سنه 2014 كمدير مكتب رئيس الجمهوريه، ثم في يونيو سنه 2018 عينوا رئيس جهاز المخابرات العامه. وطنيه دي ولا مش وطنيه يا عصام؟ الرئيس هو الوطن والوطن هو الرئيس، فصاحب الرئيس يبقى هو صاحب الوطن عبوده طبعا. طيب لحد هنا وهنقول ماشي تمام. صاحبه برضه يا جماعه ولازم يوجب معاه، وهو الصاحب ليه عند صاحبه 3 حاجات: وظيفه وانقلاب وشهاده زور. الوظيفه وعرفناها، والانقلاب وحضرناه، والنهارده بقى ميعادنا مع شهاده الزور. الصوره اللي قدام حضراتكم دي نشرتها الصحف الامريكيه الاسبوع ده لفضيحه فساد كبيره في ولايه نيوجيرسي الامريكيه، وبطلها روبرت منينديز رئيس لجنه العلاقات الخارجيه بمجلس الشيوخ الامريكي. وقبل ما اقول لكم لقوا ايه لما راحوا فتشوا عنده هناك، فالاف بي اي نشر الصوره دي لروبرت منينديز ومراته نادين ارسلانيان لما كانوا موجودين في مصر عند الشريك المصري ومراته المصريه في بيت المصري المجهول اللي هو دفع الرشاوى للجانب الامريكي. طيب ويطلع مين المصري ده يا مولاني؟ اكيد اخواني يضيع عصام وعاوز يخرب البلد. لا هو مش عاوز يخرب البلد، هو خربها فعلا زي ما هتشوف دلوقتي بعينيك. الباشا يبقى عباس كامل والست اللي جنبه تبقى الست زوجته، بس الاف بي اي غطى وشوشهم بالمربعات البيضاء اللي انتوا شايفينها قدامكم لانه مش مهتم بالجانب المصري، هو اللي يهمه الراجل بتاعه بس. طب وانت عرفت منين بقى ان ده يبقى عباس عبوده وان دي تبقى مراته؟ هقول لك يا زعيم الاغلبيه. من حوالي سنه ونص كده جات لي معلومات عن زوجة عباس كامل، معلومات عنها وساكنه فين واسمها وصورتها الشخصيه، بس من الناحيه الاخلاقيه انا ما استخدمتهاش لانها ملهاش اي ذنب اشهر بيها لكونها زوجة مجرم. وقلت احنا قضيتنا معاه هو بس مش مع مراته، زي انتصار السيسي كده ما بننطقش اسمها الا لو حشرت مناخيرها في الشأن العام. فلما الاف بي اي نشرت الصوره دي وتابعت انا التعليقات اللي يقول ده عباس واللي يقول لا ده مش عباس، وانا متاكد طبعا ان ده عباس من طريقه لبسه وحجمه وهيئته، وكمان عملت استبدال للمربع وطلع بالشكل اللي انتوا شايفينه، وكده اصبح عندنا المربع الثاني الفاضي اللي جنب ترامادول. فلما ركزت بقى مع تفاصيل الست اللي جنبه افتكرت بقى الصور اللي كانت عندي من الاول، ولما رجعت لها طلعت بالظبط هي طريقه لبس البونيه اللي من غير حجاب فوق الراس، واللي باين منها حته صغيره فوق المربع فوق اهي شايفينها، وضيف عليهم ستايل اللبس والحجم كمان. فرحت بقى مكمل الصوره اللي قدام عينيكم بما لا يدع مجالا للشك ان ده عباس كامل مدير المخابرات العامه المصريه، واللي جنبه دي حضرتك تبقى حرمه المصون عزة الشيخ زوجته وام اولاده، واقفين الاثنين جنب نادين ارسلانيان وروبرت منينديز. وانا ما عرضتش الصور زي ما شفته رغم احتفاظي بيها من اكتر من سنه ونص وربي شاهد على هذا الكلام، الا لما بقت شأن عام وهتشارك في اثبات فضيحه الفساد اللي هتسمعوها وتشوفوها دلوقتي. انت بقالك قد ايه ما اكلتش لحمه يا عم الناس؟ لحمه ايه يا مولانا اللي بتسأل عليه؟ احنا دلوقتي في مرحله البصل يا حبيبي، يقول بقالك قد ايه ما اكلتش بصل يا بابا؟ طيب لو تلاحظ معايا كده ان سعر كيلو اللحمه بتاعه الغلابه المجمده كانت لحد 2018 كده وصلت لحد 70 75 جنيه، قبل ما هو بتنط النطه دي بقدره قادر وتحصل كده معاها ازمه اللحمه الشهيره في مصر ومحدش قادر يشتري. فايه اللي حصل بقى؟ انت حضرتك كدوله مسلمه علشان تستورد لحمه من بره البلد لازم تكون واخد معاها شهاده بتقول ان هي حلال ومذبوحه على الشريعه الاسلاميه، وكان عندك 4 شركات في امريكا بيراجعوا المجازر ويلفوا عليهم ويفتشوهم ويدوا الناس اللي هتستورد شهاده الحلال دي وياخدوا على الكونتينر كامل $300، وذلك مقابل الشهاده اللي اللحمه مش هتخش مصر من غيرها. نسيب بقى الغلابه تاكل اللحمه المجلده المجمده دي احسن من ما فيش، ولا نقول لا دي سبوبه حلوه ونحط فيها بقى عينينا؟ لا طب وده ماله ومال المخابرات عبوده ومال الصور دي؟ طيب ما هو اصل سياده اللواء عباس كامل جاب واحد مصري مسيحي عايش في امريكا اسمه وائل حنا سنه 2018 وخلاه عمل الشركه دي لاصدار الشهادات الحلال بتاعه اللحمه اللي هياكلها المسلمين. انت متخيل؟ وبعدها كمان لغالك التعاقد مع ال4 شركات اللي كانوا بيتنافسوا مع بعض علشان يدولك الشهاده باقل سعر ممكن يدفع في الكونتينر، وراح مطلع تعليماته بقى اي حد عاوز يدخل كيلو لحمه من بره سواء كان جاي من امريكا او البرازيل او الدول المجاوره شمالا وجنوبا فلازم ياخد الشهاده من عند الحاج من عند المقدس وائل حنا تقول ان اللحمه دي حلال. طب وديه ماله بقى ومال الازمه السوداء بتاعت غلاء اللحمه؟ ما تعجلوا الكلام امال. ما هو العفريت وائل حنا اللي بيمثل وجهه للشركه دي وبيستخبى وراه الكبار رفع سعر شهاده الحلال اللي بيحطها للكونتينر من $300 ل $4800 يا عم الناس، يعني زياده $4500 اللي هم حوالي 140,000 جنيه. فطبعا اللحمه لما توصل عند التاجر هنا
غاليه هيقسم لك ال 140,000 جنيه دول على اللحمه اللي وصلت له ويرفع الاسعار عشان يكسب هو كمان، وما عندوش اختيارات تانية لان مفيش غير وائل حنا بس هو اللي ممكن يدخل لك اللحمه. ومن هنا وبكل بساطه هو ده التفسير الوحيد لغلاء الاسعار في اللحمه واللي فضحته الاف بي اي الاسبوع. طيب والراجل مايونيز ده ايه دخله بالليله دي كلها يا مولانا؟ اصل اللي عمله وائل حنا ده اسمه احتكار يا عم الناس، واللي معناه ان هو حصريا بيبيع منتج معين لوحده دونا عن غيره، ودي جريمه حضرتك يعاقب عليها القانون، مش عزبه هي ولا طابونه زي اللي عندنا. فلما وزاره الزراعه بقى في امريكا كشفت الموضوع وقعدت تنخور ورا وائل حنا، فطلع يجري على صديقته القديمه نادين اللي هي من اصل لبناني في الاساس، واللي صادف ان هي كانت اتجوزت السيناتور مننديز من سنتين، وقال لها الحقيني يا نادين، قالت له تقبرني وائل بس بالانجليزي طبعا، هخلي مننديز يخلص لك الليله دي بس تشوفه بحاجه. وفي الحقيقه مننديز فعلا كلم وزاره الزراعه وقعد يتكلم مع الموظف لحد ما في الاخر شد عليه وهدده. وبالمناسبه الموظف ده جاي اسمه في التحقيقات اليومين دول، وراح الاف بي اي وقال لهم على كل حاجه. المهم بقى حضرتك بما ان الليله اصلا بتاعه عباس ورجاله المخابرات في الخلفيه والمقدمه بس فيها وائل حنا، عباس كامل طلب من وائل حنا انه يعرفه على السيناتور مننديز عشان الكام مليون المحجوزين من المعونه الامريكيه بسبب سوء اوضاع حقوق الانسان في مصر، وعشان كمان موضوع استجواب عباس في امريكا بسبب قضيه مقتل الصحفي السعودي جمال خاشقجي. وبرضه هنقول ايه دخل عباس بيه بالخشاشجي السعودي ده؟ دخله يا حبيب اخوك ان السعوديه كسر عينك بالفلوس اللي تشحتها منهم اللي هي زي الرز وطلبت منك السماح لطيارتهم الخاصه اللي فيها المجرمين اللي كانوا رايحين يقتلوا خاشقجي في تركيا، طلبت منك السماح ان انت تفتح لهم الاجواء بتاعتك يروحوا يطيروا يخلصوا المشكله بتاعتهم ويرجعوا، وانت حضرتك تواطأت وسمحت ومسحت الجوخ كمان، وطارت الطياره من فوقك ذهابا ثم عادت من عندك ايابا يا حبيبي. يعني انت عاوز تقول ان مايونيز ده قبض مننا فلوس عشان يعدي كل هذه البلاوي يا مولانا؟ والصوره ما بتكذبش يا عم الناس، هنا كان العشاء والاتفاق، وبعد عوده مننديز لامريكا من هذه الصوره الجميله كان تحت مراقبه الاف بي اي، واول حاجه عملها لما روح الراجل دخل على جوجل وعمل سيرش كده على 8 كيلو الذهب النهارده يساوي وده كام؟ حسب ما نشره الاف بي اي ونشرته كمان اسوشيتد بريس، ونشرت كمان معاها صور للذهب اللي اتقفش جنب صور رزم الدولارات قدام عينك، والموضوع مسمع جدا في امريكا لدرجه ان ترامب نفسه اتدخل وطلب من كل الديمقراطيين اللي في مجلس الشيوخ ان هم يقدموا استقالاتهم على حس هذه الفضيحه، لان الراجل جمهوري وما صدق لقى حاجه يحط بيها الحزب بتاع بايدن. امال هنا ما حدش بيتكلم ليه يا عبوده؟ ده لولا انت قلت انا ما كنتش عرفت خالص بالحكايه دي. هنا يا حبيبي كوكب تاني خالص ملناش دعوه باي حاجه، هنوجع راسنا احنا علشان اكتشفنا ان اللي بيديروا الدوله هم اللي سارقينها ومغلين عليك اللحمه الكاوتش من مصدرها من هناك، ويقول لك معلش نستحمل ونجوع عشان نبني بلدنا، وهم عايمين على وش الفته الضاري. اخد له كام كيلو ذهب على كام مليون دولار عمك مننديز ده؟ يجوا ايه دول جنب ذهب زامبيا ودولاراتها اللي انت نسيتهم مع انهم يا دوب كانوا من 3 4 اسابيع فاتوا، ذاكره العوام 3 ايام يا حبيبي. وافتح حضرتك التلفزيون والسوشيال ميديا وانت تشوف طوابير المسروقين والمنهوبين اللي شافوا بالصوت والصوره رزقهم ورزق عيالهم بيتنهب قدام عينيهم، اتفرج عليهم وهم واقفين بيعملوا توكيلات للزعيم القائد للترشح لفتره رئاسيه جديده. اتفضل. وثقتها الدراما في افلام كتيره جدا، اشهرها الفيلم اللي انا اتكلمت عنه البيضه والحجر لاحمد زكي ومعالي زايد. معالي زايد في الفيلم ده قمر رهيبه. معالي زايد مش بس معالي زايد، فؤاد خليل في الفيلم ده بيلعب دور رهيب جدا، وطبعا اخراج الاستاذ علي عبد الخالق والسيناريو المحمود ابو زيد. احمد زكي في الفيلم ده بيلعب دور مدرس فلسفه اسمه مستطاع وساكن على السطوح. علي زايد اسمها في الفيلم ده قمر الغساله، كانت بتشتغل غساله. والحقيقه كل عناصر الفيلم رهيبه جدا. الفيلم بيتكلم عن انه ازاي بيتم استغلال الدجل والنصب على البني ادمين، وان دي حاجه البني ادمين ممكن تقبلها بسبب الطمع. خلينا نسمع الحوار ده اللي تم ما بين احمد زكي وصديقه، هما الاثنين، وهو بيشرح له ان الناس محتاجه ليه الدجل. هي دي فلسفه هذا المدرس المهمش الفقير وفكرته عن الناس. الدجل بيستخدم ادوات كتيره جدا زي الابهار والوعود المبالغه في كل شيء والكذب، استغلال قلق الناس عشان تسوق وهم. بس دي مش فهلوه، الفهلوه حاجه تانية. انما انت بتلعب على مشاعر الناس، استعجال الناس. في ادوات كتيره جدا للدجل، منها ده الابهار، الوعود، الكذب، المبالغه في الامكانيات، الاستعانه بالمشعوذين، استغلال قلق الناس، تسويل وهم، الالهاء، الفهلوه، من ادواته يعني. فعاد السيسي النظام نفسه تبنى الادوات دي
للضحك على الناس، وكان اشهرها او اشهر النماذج دي عبد العاطي كفته اللي له فيديو ايقوني ما يقدرش ولا يجرؤ مجدي يعقوب. يعني اللي عدى ده كله ما كانش علمي؟ صدق انا صدقتك. لا، والمذيع ما زال موجود لحد دلوقتي ما اعتذرش عن الحوار ده. الدجل ده بدأنا بيه من 2013 من مارس 2013 لما بدأ الإعلام يلعب دجل، وبدأ السيسي نفسه بيلعب دجل. والسيسي باع شغل الدجالين ده برضه لحل أزمة البطالة بعربيات الخضار والوعود بإني أنا قلت لكم سنتين وكل حاجة احتارت. إزاي وصلنا لكده؟ في الآخر لا أحمد زكي أو مستطاع في الدراما ولا السيسي كانوا مصدقين إن الناس هتصدق كذبهم، لكن ده اللي حصل، إن الناس بلعت الدجل والشعوذة للأسف إنهم كانوا الخازوق واستحملوه. أنا هثبت لك إن هذه الظاهرة اللي موجودة من قديم الأزل لا زالت موجودة، وتحديدا في المجتمعات العربية. طبعا المشاهد دي المعيز طايره بيها من الفرح، وبيقولوا دي الشعب اهو لسه ما زال يؤيد ويبايع وباقي على اللي مش عارف ايه. صح يا عم الناس؟ انت مش عارف حاجه يا مولانا. اسكت الله يكرمك وسيبنا في الهم اللي احنا فيه. ما انا واللي زي يا عم الناس عمالين ندن في ملطه عشان نزيح الهم اللي انت فيه، وانت اللي راضي بالهم مع ان الهم مش مستعني بيه. هو مين اللي راضي يا ابني؟ اللي بيتحزم ويرقص ويهزج نفسه ده وانت فضحته قدام الناس، انت تعرف عنه ايه؟ لما تتهدد بالرغيف اللي بتطفحه بالذل والعار ويقول لك انزل ارقص هتعمل ايه؟ ولو شغال موظف ولا عامل في سيركي وطلبوا منك تروح تأيد وتبارك ولا تروح تقعد جنبها في البيت هتعمل ايه؟ لو قاعد على الله وما في جيبك نكله وجه واحد ادالك 200 جنيه وقال لك روح انتخب وأيد هتعمل ايه؟ لو قاعد بيتك فاضي مفهوس اللقمه وعيالك جعانه وجالك واحد ادالك كرتونه وقال لك انزل اعمل وسوي هتعمل ايه؟ اللي بيسرق طول عمره بيسرق سواء بيا ولا من غير، يبقاني كمان اسرق لقمتي ولقمه عيالي واللي يجي منهم احسن منهم ويكفي تولع باللي فيه. وليه تولع طيب؟ ليه تسلمها ولع لابنك اللي هناك ده وهو يسلمها شيطه للي بعده؟ ليه؟ هددوك تعمل توكيل يا سيدي، ماشي اعمل وخدهم على قد عقلهم، بس لما يعملوا معاك نفس النمره ويهددوك عشان تنزل تنتخب فورا الستاره دي محدش شايفه ولا الورقه هيبقى مكتوب عليها اسمك. ايه عذرك انت بعد كل الفضايح دي تروح تديله صوتك وانت مستخبي وتقول له اصل انا خايف وهم بيدفعوا رشاوي بكيلوات الذهب وانت مش لاقي كيلو البصل تاكله؟ اهي قدامك اهي، هنا مفيش خوف ولا عندك اعذار ولا حد مطلع عليه. زيح الهم والغم في الامان ولا حد دريان بيه. يعني هي مش هتتزور يا عبوده؟ بص بقى يا عصام، من الناحيه العمليه مفيش اخويا عساكر بيمشوا بانتخابات وديمقراطيه والجو وزي ما انا وانت وابوك والامه كلها عارفه ان مفيش حد طيب وبينزل الناس بالحديد والنار زي ما انت شايف كده علشان تنتخبوا قوه واقتدار، فمش اقل من انك تعمل خطوه واحده ايجابيه في حياتك وفي الامان ورا الستاره زي ما انت شايف. يعني طالما كده نازل خد بالاسباب واعمل اللي عليك. لقيت مرشح محترم قصاده في الورقه اديله صوتك، لقيت مرشح كومبارس وتمثيليه برضه اديله صوتك، ويلا كلنا بنهزر مش انتوا بتشتغلونا نشتغلكم احنا كمان. او حتى شخبط الورقه كده وابطل صوتك وطبق الورقه في هدوء وحطها لهم في الصندوق. هو مستقوي بيك انت واللي زيك من اللي بيتهددوا باكل عيشهم، يبقى مش اقل من ان انت برضه تهدده في خطته الحقيره اللي بيكررها لك كل مره ومحدش عارف. يعني انت كده بتقول للناس تنزل تنتخب يا ابني ولا ما تنزلش ولا يعملوا ايه؟ انا وبكل وضوح يا عم بكلم اللي هينزل بالقوه وتحت التهديد بما انه كده نازل. اما بقى لو هيبقى في انتخابات حقيقيه وهيبقى في مرشحين حقيقيين فده بقى هيبقى كلام تاني خالص، لان الرؤيه لسه مش باينه لحد دلوقتي. لان الراجل الوحيد اللي فكر ان هو ينزل قصاده حتى الان بتحاول تروح تعمله توكيلات ومعظمها بيترفض والناس بترجع ايد ورا وايد قدام. اعرف انه ليه خلفيه عسكريه. خليني بس اعزي الدكتور مصطفى مدبولي في وفاه والده سياده اللواء كمال مدبولي. اللواء كمال مدبولي الاب اللي ضحى بتجارته علشان يحمي نزاهه ابنه زي ما مصطفى بكري قال. تعالي اقول لك مصطفى بكري قال ايه بالظبط. قال لك ان سياده اللواء كمال مدبولي ده احد القاده البواسل في سلاح المدفعيه خلال حرب اكتوبر، حرب العبور. واول ما ابنه تعين وزير للاسكان فسخ جميع عقود الشراكه مع المستثمرين وانهى تعاملاته البنكيه بالكامل والتزم بمبدا الفصل الكامل بين السلطه والمال. هو عميد العائله اللواء فؤاد نصار قريبهم طبعا، ونشأ في بيئه عسكريه واستخباراتيه صارمه. اصطحب ابنه مصطفى وهو صغير عشان يزوره خط بارليف ويقول له شاف يا حبيبي احنا هنا عملنا عظمه.
قرر تصفية كافة أعماله التجارية فورا، فسخ جميع عقود الشراكة مع المستثمرين، أنهى تعاملاته البنكية بالكامل، التزم بمبدأ الفصل الكامل بين السلطة والمال، هدفه حماية ابنه من تضارب المصالح، وهو بينتمي لعائلة نصار العريقة في المخابرات، واللي كان أحد أبنائها على رأس المخابرات المصرية. دي مقومات الراجل ده، ربنا يرحمه، حارب علشان بلدنا وقدم ليها، سيادة اللواء كمال مدبولي، بس بعد كده اشتغل في التجارة، ما نعرفش كان ايه نظامه، انما احنا بنشكر جهده العسكري وقت ما كان ضابط في الجيش المصري. طيب مين ده؟ ده ابنه. موجود رئيس الوزراء في مصر ليه؟ علشان ابوه كان لواء، بس مش اكتر من كده. وده اللي ألمح ليه الدكتور مراد علي. قال لك نستخرج من المنشور ده كان كاتبه مصطفى بكري، قال لك نستخرج من منشور الاستاذ مصطفى بكري عده معلومات. رئيس الوزراء الحالي قادم من عائله عسكريه، والده قائد في الجيش وعميد عائلته رئيس المخابرات الحربيه الاسبق، والده كان زميل المشير طنطاوي نفس دفعه ابريل 56، والده ذو الخلفيه العسكريه في سلاح المدفعيه، كان له بيزنس كبير مع مستثمرين. هل اتضحت الصوره كيف تدار مصر؟ تدار مصر يا عزيزي بدوله التمام، الدوله اللي ما فيهاش مدنيه، الدوله اللي اتحولت لمعسكر وسكنه كبيره، الوطن اللي بيتحول بالتدريج علشان يبقى سكنه ما فيهاش صوت يعلو فوق صوت. تمام يا فندم. لما تلاقي المدرس والمهندس وشيخ الجامع والسواق مش مسموح ليهم يمارسوا شغلهم الا لما ياخدوا صك الوطنيه من الاكاديميه العسكريه، يبقى لازم لسان حالنا يسال ليه السيسي واللي معاه مصر يزرع البياده في كل مكان، في كل مصلحه حكوميه، في كل شبر في البلد؟ هل الانضباط العسكري هو اللي هيصلح حال الاقتصاد وحال السياسه وحال التعليم الضايع وحال المستشفيات اللي ما فيهاش خدمه؟ ولا وجود البشوات في كل مكان في البلد هو محاوله لفرض السمع والطاعه العسكريه وتحويل كل موظف في البلد لجندي في خدمه، ما تقولش خدمه مصر، في خدمه السيسي ونظام. اوعى تقول في خدمه الشعب والوطن. عسكره المحروسه علشان ايه؟ هي طول عمرها كانت عسكريه؟ وليه العسكر ما بيقومش بشغله بس ويسيب المدني يقوم بشغله؟ عايزين نعرف ليه المدني بقى غريب في بلده؟ ليه بقت البدله الميري شرط من شروط التوظيف؟ ليه؟ ايه الفكره؟ ايه الفكره؟ يعني انتوا بتعلمونا الوطنيه، يعني العساكر اكتر مننا احنا المدنيين وطنيه؟ خرجوا كل شويه يخرجوا لك دفعه جديده من المرشحين للعمل في وزاره النقل، في التربيه، في التعليم، محصلين الكهرباء، كل حد محترم هيقدر يجمع عدد التوكيلات المطلوب، او حتى هيعرف يجيب عدد تزكيه النواب القانوني، وهيعرف يعدي ويدخل الانتخابات فعلا. فده اللي هنعرفه وهنشوفه الاسبوعين اللي جايين، وعليك خير. واخيرا بقى هنا رساله للحراميه المهزئين. ايه حجم البلاده والجلد التخين بعد كميه الفضايح اللي مريتوا بيها؟ الناس بتلعنكم وبتلعن اي حد جاي من طرفكم، اقسم بالله. بتهددوا الناس باكل عيشهم علشان يدوكم اصواتهم بالباطل، عشان يطلع بعدها المجرم يقول لك ربنا هو اللي جابني هنا واللي يقدر على ربنا يمشيني، وساحبين معاكم شويه العرر بتوعكم من دقونهم لزوم التأييد الالهي يعني وكده. الوطن العربي كله عارف ان البلطجه والسلاح هو اللي جايبكم وبيحتقركم اكتر مننا. وعلى فكره المصلحجيه اللي حواليكم بيحتقروكم هم كمان، ولما تتكعبلوا وتقعوا هيقولوا عنكم اقذر الكلام، والتاريخ ياما سحل ناس، بس هل من معتبر؟ خلينا نتفرج عليكم كده، وربنا سبحانه وتعالى قاذف في قلوبكم جزاء وفاقا تعيشوا بالظبط زي اللي معيشين فيه الناس. خليكم نايمين بعين مغمضه والتانيه مفتحه وايدكم على السلاح.